السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي تعرفوا معايا العروض الخاصة بيوم 23 يونيو 2023. كاين داكشي غزال، داكشي اللي كتبغيو موجود في بيم. خليكم معايا تعرفوا على جميع المنتوجات وعلى الأثمنة ديالها. ونبداو بهذا المقعد للتخزين قابل للطي، كاين في جوج ديال الالوان والثمن ديالو 120 درهم. بالنسبة للابعاد ديالو 38 سنتيم في كل حرف كاين 38 سنتيم، يعني 38 سنتيم في الاول في الثاني وفي الارتفاع ديالو. وهنا البنات كاين وعاءين معدنيين الثمن ديالهم 60 درهم. وكاين كذلك هاد السلة ديال الخبز اللي الثمن ديالها 90 درهم. وكاين كذلك هاد المطحنه ديال التوابل اللي الثمن ديالها 50 درهم، la marque ديالها كيوي. وكاين كذلك هاد الآلة لصنع الوجبات الخفيفة ديال les gaufres، حتى هي زوينة والثمن ديالها 200 درهم. وكاين هاد العصاره ولا آلة لصنع القهوة الثمن ديالها 600 درهم. السعة ديالها 900 مليلتر. وكاين هاد الطقم هذا ديال الابريق ومعاه 6 ديال الاكواب وبلاطو ديالهم الثمن ديالهم 200 درهم، يعني المجموع 8 ديال القطع. وكاين هاد المجموعة ديال الاوعية مصنوعة من الزاج 3 الثمن ديالهم 50 درهم. وكاين هاد الكسكاس هذا اللي السعة ديالها 10 لتر الثمن ديالها 300 درهم. وكاين كذلك هاد العلب ديال التخزين اللي كل وحده والثمن ديالها صغيرة ب 11 درهم، المتوسطة ب 17 درهم، والكبيرة ب 23 درهم. كاين كذلك هاد الصحن ديال السلطة الثمن ديالو 35 درهم. كاين كذلك هاد المرحاض التعليمي ديال الوليدات، le pont اللي كنستعملو للوليدات الثمن ديالو 120 درهم. وكاين كذلك هاد العربة حتى هي ديال البنيات الثمن ديالها 70 درهم، كيلعبوا بها البنيات. وكاين كذلك هاد الطاولة ديال الالعاب اللي الثمن ديالها 120 درهم. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله مع عروض جديدة.